السلام عليكم دراري. شي وحدين من نيتهم كيصيفطوا لي message كيقولوا لي MB1 سمح لالياس. مشى مسامحو دنيا واخيره الدراري. باش كيسحابني بنادم انا داير شكايه، لا حول ولا، انا ما كنديرش لا شكايه، ما درت فيه لا شكاية لا والو. كعاني نهار سبني، كعاني نهار خسر معايا الهضره، ولكن من بعد بقى فيا انايا وسمحت ليه والمسامحه. وشوف الياس، واخا هكاك راه ما دوزتش انا وياه قليل يامات الانستغرام ويامات اللايفات ديال الانستغرام، وبقى فيا وكنتضامن معاه بكاع التضامن. وانا الدراري علاش كتكتبوا لي هاد العيبه ديال سمح لي بحال انايا داير شكايه؟ انا ما كاين والو. انا من جهتي انا ما واش انا مسالي نطلع في المحاكم وننزل على قبل لا سبني سبيتو انايا على عقلتو، وبقى فيا بزاف دابا وكنتضامن معاه، والله يصبر ميمتو وباه، والله يدير لي شي تاويل من الاخر.